السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا نموذج فرد صفي الثاني بالضبط، غادي نخدموه في لو شابيتر 2 البارتيه الثانيه ديالو. يعني اي واحد بغى يتفرج في الشرح ديالي كلمه بكلمه بالعربيه ويفهم مزيان، غادي يكتب في يوتيوب شابيتر 2 بارتي 2 لا بواط ميرفي، غادي يطلع ليه الفيديو ديال لاشين ديالي. ديك الساعه دخل وتفرج في هذا النموذج الثاني. بالنسبه للنموذج الاول ديجا حطيته لكم وحطيت لكم الكوريكسيون ديالو، كنا درناه في لو شابيتر 3. كنتمنى ان الناس اللي باقي ما خدماتوش او الناس اللي يلا عرفات اننا درنا نموذج صفي رقم 1 تمشي تخدم هذاك، عاد تخدموا هذا ان شاء الله، باش هكا يعني تزيدوا من الحظوظ ديالكم انكم تجيبوا معدلات مزيانه في الفرد بطبيعه الحال وحتى في الامتحان الجهوي، حيت انا كنحط دائما نموذج ديال فرد صفي ولا حتى الفرد الموحد بحال الامتحان الجهوي، ما كيكونش شي تغيير. يعني الا خدمتي في هذا غتخدم في الامتحان الجهوي. وندوزو مباشره باش نوريكم كيفاش غادي يكون هذا النموذج الثاني. دائما كيقولوا لكم ليزي اتونتيفمون لو تكست اي ريبوندي او كيسيون سويفونت. غتقراو لو تكست. لو تكست باديه من ما مير سو ليفا بور سو بريباري حتى Il me prenait un malin plaisir à mordre les petits enfants. هذا هو لو تكست ديالنا. غتلقاو الشرح ديالو، غتلقاو كلشي. قراو، ديروا واحد شويه ديال لي فور، هرسوا راسكم شويه، وان شاء الله غتقدروا تجاوبوا على لي كيسيون. دائما وابدا ممنوع نغلط في السؤال رقم 1 اللي فيه لي زانفورماسيون برينسيبو على الروايه. لي تيب دو تكست عليها دائما 10 ديال النقاط. recopier et compléter le tableau suivant. كل خانة عليها 0.25 بحال الامتحان الجهوي. واحد الحاجة غنقولها لكم، قالوا لكم recopier et compléter، يعني عطاوك طابلو، عاود نقول طابلو وبدا تجاوب، ماشي دير عوارض. يعني احترموا الطريقة اللي تطرح بها السؤال وحتى نتوما تجاوبوا بالطريقة اللي بغاوها هما. المهم غتنقلوا الطابلو غادي تجاوبوا، ما غنشرحش انا هاد لي كيسيون حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. D'après votre lecture de l'œuvre, dans son texte intégral, recopiez les deux propositions qui sont vraies. هنا عندنا 4 ديال لي بروبوزيسيون، غادي نشوفوا 2 اللي صحاح وغادي نعزلوهم. Question numéro 3, c'était en vérité un grand jour. هاد الجملة كاينة في النص، مادام دايرين ليها هما هاد اللعيبات هادو. Pourquoi l'enfant qualifie-t-il ce jour de grand? يعني ملي كنقولوا l'enfant automatiquement كنقولوا le narrateur automatiquement كنقولوا سيدي محمد le personnage principal. Le portrait que fait le narrateur de Lalla Aïcha est valorisant, dévalorisant, neutre. يعني اوتوماتيكمون تاني الا كنتو مفرجين في الفيديوهات السابقه ديجا قلت لكم كيفاش كيشوف الراوي ديالنا لاله عيشه، واش كيتعجبو واش ما كتعجبوش. المهم يعني الا كنتي مركز معايا في الفيديوهات السابقه غتجاوب على شي اسئله بلا ما تقرا لو تكست. recopier la bonne proposition، غتعزل وحده من هادو اللي صحيحه، غتاخد نص نقطه. سؤال بي relevez dans le texte 2 indices pour justifier votre réponse. يعني باش تجيب هاد النص الثاني خاصك تمشي لو تكست وتجبد واحد المؤشرات، 2 تاع الكلمات ولا 2 تاع الجمل كيعلوا الجواب ديالك. Question numéro 5. Quel sentiment l'enfant éprouve-t-il envers Lalla Aïcha? Recopiez le tableau suivant et complétez-le à partir du texte. يعني لو طابلو فيه لو شون ليكسيكال. هنا عندنا لو شون ليكسيكال دي فيتمون، وهنا عندنا لو شون ليكسيكال دي كور. ما غتجيبوش الكلمات من راسكم، ما قال لك روكوبي عاود تنقل هاد لو طابلو وغتجبد لينا الكلمات من النص اللي كينتميو لهاد الحقل الدلالي الاول والحقل الدلالي الثاني. بالنسبه لهاد الفرد هذا او هاد الامتحان غادي نصورو تاني ونحطو لكم في لاباج فيسبوك ولا داك الجروب ديال قناه التفوق بامتياز. المهم دخلوا تما غادي تلقاو هذا على شكل صور، دخلوهم للتليفون وبداو كتخدموا. Question numéro 7. À la maison, elle faisait trembler les murs en racontant les moindres futilités tellement leur corde vocale était à toute épreuve. Elle devenait dans la rue afin et gentiment minaudière. يعني هاد الجمله تاني اللي فيها التويشيات راه خايدينها لكم من النص. اش بغاونا نديرو في هاد الجمله هادي؟ لا فيغور دو ستيل كونتوني دون سيت انونسي اي، يعني هاد الجمله هادي كامله قالك لا فيغور دو ستيل اللي فيها اين واحد في هادو. comparaison euphémisme hyperbole métonymie.
recopier la bonne proposition. يعني ما عليك غير تعزل اللي غتجي مع ديك مع الجملة. L'emploi de cette figure de style permet de دائما هاد لا فيغور دو ستيل على الامتحان ولا مقسم السؤال ديالها لجوج، يعني نقطة فيها 0.5 و 0.5. 0.5 الأولى هي أنك كتحدد لا فيغور دو ستيل، و 0.5 الثانية هي أشنا هو الهدف من داك لا فيغور دو ستيل، يعني لي في ريشيرشي. أنا واخا قلت ما نشرحش فمي كياكلني، المهم شرحت شي حاجة شي الآخر إن شاء الله حتى الفيديوهات المقبلة. يعني هذيك الجمله هاد لا فيغور دو ستيل شنو الهدف منه؟ هنا دايرين معكم الجميل غتعزل الجمله يعني الصحيحه اللي غتجيك مع لا فيغور دو ستيل اللي عزلتي في ا. Question numéro 8. Relevez dans le texte les 3 conseils donnés à l'enfant par les 2 femmes. نقطه ونص على هذا. Quel est le verbe qui introduit ces conseils dans le texte? Le texte veut, paraît-il, amusant. Dites pourquoi en une phrase. هنا عندنا 9 ديال لي كيسيون تنقيطها هو كتشوفوا فيه دابا. المهم دائما ملي تكونوا خدامين شوفوا التنقيط باش تعرف راسك، يعني ملي نكونوا كنصحوا ان شاء الله شحال جبتي من هذا المعدل هذا، ودائما كونوا صارمين، يعني الا غلطتي في شي حاجه اللي هي اساسيه عرف ان النقطه ديالها مشات. يعني عندنا 9 ديال لي كيسيون. ندوزو باش نشوفوا البرودكسيون اكريت. On dit que les voisins aujourd'hui ne sont plus ce qu'ils étaient autrefois. Ils aidaient les vieux, les veuves et se comportaient bien avec les enfants. Aujourd'hui, chacun ne pense qu'à ses propres intérêts. Sujet ديالنا كيهضر على le voisinage، على الجورة. On dit que les voisins يعني كنقولوا أن الجيران دابا في يومنا الحالي ne sont plus ce qu'ils étaient autrefois، يعني ماشي بحال كي كانوا الجيران ديال دابا، ماشي بحال الجيران ديال شحال هادي. ils aidaient les vieux يعني الجيران ديال شحال هادي كانوا كيعاونوا الناس الكبار. les veuves الأرامل et se comportaient bien avec les enfants كيتعاملوا زوين مع الأطفال. aujourd'hui ولكن دابا chacun ne pense qu'à ses propres intérêts. دابا كل واحد كيفكر في المصلحه ديالو، يعني ما كيتسوقش للجار ديالو واش عنده مرض، واش عنده موت، واش عنده فرح. يعني الموضوع ديال لو سوجي هو الفوازيناج، يعني قال لك بكري كنا كنتقاسموا مع الجار ديالنا اي حاجه وكنعاونوا بعضياتنا، وني دابا كل واحد ساد عليه الباب ديالو وكيفكر فقط في المصلحه ديالو. يعني يقدر يكون واحد الجار ديالو عنده موت وما يمشيش عنده، يقدر يكون عنده فرح ولا مرض وما يمشيش عنده. علاش؟ حيت كيفكر انه خاصو يدخل سوق راسو وخاصو يهتم بالمصالح ديالو اولا. اشنو المطلوب منا في هذا لو سوجي؟ Partagez-vous ce point de vue, développez votre réflexion en vous appuyant sur des arguments et des exemples précis. toujours texte argumentatif. دائما عندنا نص اللي هو حجاجي، غنحتاجو حجج، غنحتاجو براهين كندعموا بها البوان دو فيو ديالنا، الراي ديالنا. يعني الحجج كنديروا مثال واحد على الاقل. هذا المثال هذا، ودائما المثال كناخذوه من الروايه اللي كيكون عندها علاقه بلو تيم ديال لو سوجي، يعني ما كنجيبوش غير هكاك. دائما الامثله خاصها تكون مخوذه من الروايه اللي انت اشتغلتي عليها. بالنسبه لي بلون اللي خاصكم تستعملوا، بالنسبه لي بلون اللي كيبقاو يتعاودوا كل عام في الامتحان الجهوي، بالنسبه للنماذج ديال برودكسيون اكريت، هادشي كامل دايرها انا في لاشين. مي ان شاء الله غادي نحاول انني نعاود معكم كل مره حاجه على حساب المستوى ديالكم، وغادي نبقاو غاديين بالتدرج حتى لاخر السنه. كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بدعوه الاب ديالي بالرحمه والمغفره، ومع جميع الاباء ديال المسلمين. والى اللقاء الى فيديو مقبل إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.